حزب النصر لمولانا عبد القادر الكيلاني، قدس الله سره. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اقطع أجل أمل أعدائي، وشتت اللهم شملهم وأمرهم، وفرق جمعهم، واقلب تدبيرهم، وبدل أحوالهم، ونكس أعلامهم، وأكل سلاحهم، وقرب آجالهم، ونقص أعمارهم، وزلزل أقدامهم، وغير أفكارهم، وخيب آمالهم، وخرب بنيانهم، واقلع آثارهم، حتى لا تبقى لهم باقية ولا يجدوا لهم واقية. واشغلهم بأبدانهم وأنفسهم، وارمهم بسواعق انتقامك، وابطش بهم بطشا شديدا، وخذهم أخذا عزيزا، إنك على كل شيء قدير. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم لا أمنعهم ولا أرفعهم إلا بك. اللهم إنا نجعلك في نحورهم، ونعوذ بك من شرورهم. يا مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين عليهم. فدمرهم تدميرا، وتبرهم تتبيرا، فاجعلهم هباء منثورا. آمين آمين آمين. يا الله يا الله يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. بحرمة سيدنا محمد عندك، وبحرمتك عند سيدنا محمد، أن تسترنا في الدنيا والآخرة، إنك على كل شيء قدير. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، وصحبه الكرام البررة أجمعين، وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين.